Oui البنات، السلام عليكم البنات. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات voilà، رانا في شاطئ سيدي غيلاس. Voilà, on est là avec les filles, en famille, avec mon frère, mon beau-fils, ما شاء الله, mon mari. الحمد لله البنات، نقول لكم بصحتكم les vacances. Et nous aussi on est en vacances, الحمد لله. La mer elle est très très bonne aujourd'hui, ما شاء الله. Et voilà, البحر ماهوش مهول. Il s'est calmé, الحمد لله. Voilà, le monde il est là. كما شدينا un coin très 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 beau. ما شاء الله. Voilà, je suis là. أنا قاعدة السبحرة مع راسي. Ma fille, mon mari راهم كاع يفطروا. Mon frère دار لنا السردين، الله يبارك. البنات، ما شهيتكمش ب les sardines اللي يديرهم خويا، اللي يشويهم. Je lui souhaite une très bonne santé ان شاء الله. دعيو معايا باش ان شاء الله mon frère ربي يفتح عليه بدويره ان شاء الله. Voilà البنات، نقول لكم اللي راكم قلقين عليا في الخارج، voilà, je suis pas encore rentrée. ان شاء الله كي ندخل ان شاء الله نشوفكم ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله. فاطمة وحكيمه، واش وصيتوني، ان شاء الله راني نوفي بالوعد تاعي. والزهرة ان شاء الله نقول لها ربي يشفيها ان شاء الله. الزهره، ما ننساوش الزهره، ادعيو معاها. الاخوات اللي راكم في الجزائر، اللي راكم في فرنسا، ادعيو مع الزهرة ان شاء الله ربي يشفيها. Voilà البنات، نقول لكم bon appétit et à la prochaine ان شاء الله. Voilà، كي ندخل ان شاء الله نتصل بكم. Bisous عليكم البنات، ناس الجزائر bisous عليكم، وناس فرنسا bisous عليكم، وناس بريطانيا bisous عليكم. ما ننساش aussi نشكر عتيقة اللي قالت لي انت يا سلطنة بريطانيا. الله يبارك فيك عتيقة، merci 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 beaucoup عتيقة. وانت يا ملكة الجزائر عتيقة، انت يا ملكة الجزائر، bisous ma chérie. مبروك على بنياتكم وربي يكمل، واللي فتح ربي يكمل له، واللي تزوج ربي يكمل له، واللي تخطبت ربي يكمل لها، مبروك. واللي راح تولد ربي ان شاء الله يعطيها سويعه سهله. Bisous عليكم البنات، سلام.